2-0 وواضح ان هو بيلعب على بطوله. نعم. النهارده الزمالك انت قلت كلمه كويسه قوي ان الزمالك كله على بعضه جديد. انا مش هتكلم على شيكابالا. نعم. انا هتكلم على الفرقه ككل. نعم. الفرقه كل متغيره من اول حارس المرمى لحد عمرو زكي. نعم. اولا الفرقه واضح جدا ان هي اعدادها كان كويس جدا. اعدادها كويس. اعدادها البدني كويس جدا. بتبان يا كابتن علاء، بتعرفها انت كمدرب؟ بيبان. بيبان بمدى تحركات اللعيبه، يعني النهارده انت بتشوف شيكابالا بينزل بيستلم الكوره من ال 18 بتاع الزمالك، ما بتحصلش. نعم. كويس، تحس ان الفرقه كلها نازله مركزين على هدف واحد، عايزين يكسبوا، في دفعه جماهيريه غير عاديه، غير النهارده كانت ظاهره واضحه جدا. نعم. فبقول لجمهور الزمالك يعني بالامانه برافو عليكم ان انتوا واقفين ورا فرقتكم وعايزين تبداوا بدايه جديده. هم حاسين ان الفرقه عايزه تبدا بدايه جديده، فليه ما اعملش دعم ليهم، وده حصل. لا طبعا النهارده كان واضح. يعني قبل الفاول ده كمان شويه فاول هايل. كويس، لكن هو النهارده تحس ان هو ليه مزاج يلعب. ليه مزاج، صح. خاسس، اللعيبه ضمران بلغه الكوره كده. اللعيبه الحريفه كده تحس ان هو ايه، بيبان على اول لمسه ان هو ليه مزاج يلعب. عايز يمتع جماهيره، وفي نفس الوقت زي ما انت قلت ايه، بيحب يمتع نفسه. صحيح. هو ده اللعيب الحريف. لكن الزمالك ككل النهارده تحس ان فريق متكامل، متغير خالص، كفكر، كاداء، كحركه، كهدف. فانا زي ما بقول ان السنه دي الدوري شرس جدا، واتمنى ان المستويات تبقى متقاربه كده، زي النادي الاهلي امبارح ما كسب 2-0 الحمد لله وفرح جماهيره، وجماهيره كانت مبسوطه بيه جدا. زي الزمالك النهارده ما كسب 3-1، الهدف ده برضه هدف ممتاز بصراحه. فبقول ان المنافسه السنه دي لو استمرت على كده احنا الجماهير هتشوف او هتستمتع بدوري عام مش طبيعي. انا هسال بس عبد الواحد اسباب تغييره ايه النهارده. الهدف انا شايفه الحقيقه مش صعب، لكنه برضه مش سهل، لانه خاصه عبد المنصف كان غائب عن المباريات. ما اعتقدش يا كابتن علاء انه هنحاول نكلم عبد الواحد سيد على الهوا، بس ما اعتقدش انه في مدرب ممكن يلعب يعني تغيير حارس مرمى. حارس مرمى شوطه. شفت المرغني يا كابتن علاء؟ جميل. شفت المرغني يا كابتن علاء؟ شوف يعني يمكن ده انا بحييكم فيه بصراحه، ان انتوا بداتوا تدوا فرصه للاشبال. يعني الزمالك انا قلت السنه اللي فاتت كان بص كمان جريه لعيبه الزمالك. هسالك على حسن مصطفى دلوقتي كمان. لعيبه الزمالك كلها سعيده، كلها رايحه الجمهوره. في حاجه جديده معايا يا جماعه. 1 2 3 ثواب وعقاب. انت كويس في ثواب، وحش في عقاب، خلاص مفيش لانك انت عرفت انت ايه اللي ليك. دايما بقول كلمه ايه اللي ليك واللي عليك. ده هيقلقك السنه دي بقى كمدرب للنادي الاهلي من نادي الزمالك؟ هيقلقني يعني الزمالك بالبدايه بتاعت النهارده دي لا طبعا لا. طب واضح ان هو يبقى في قلق السنه دي، وزي ما انا بقول في شراسه في الدوري السنه دي، في قلق ان فريق الزمالك فعلا بادئين بدايه كويسه جدا. بتمنى كمان النادي الاسماعيلي كمان يخش في المنافسه، يبقى البدايه بتاعته كانت من امبارح شويه. كل ده انت بتتكلم في دوري عشان كل ده يصب في منتخب مصر. طب ده يجرني طالما بتتكلم، لسه هنتكلم عن المنتخب، طالما بتتكلم في المدرب وشخصيته. يعني اكثر ما اعجبني اليوم انه ما لعبش ميدو، ممكن يكون بطلب من ميدو، لكن انا متاكد انه من ديكاستان نفسه ما اعتقدش انه في مدرب ممكن يلعب يعني تغيير حارس مرمى. حارس مرمى شوطه. شفت المرغني يا كابتن علاء؟ جميل. شفت المرغني يا كابتن علاء؟ شوف يعني يمكن ده انا بحييكم فيه بصراحه، ان انتوا بداتوا تدوا فرصه للاشبال. يعني الزمالك انا قلت السنه اللي فاتت كان بص كمان جريه لعيبه الزمالك. هسالك على حسن مصطفى دلوقتي كمان. لعيبه الزمالك كلها سعيده، كلها رايحه الجمهوره. في حاجه جديده. صحيح. وهو من السنه اللي فاتت الحقيقه الموسم اللي فات ممتاز.